عيش تحت هالسما الزرقاء، بدي عيش ومع حبيبي رح ابقى وننسى الوقت ولون الدنيا كلها والساعات. اليوم أنا رح أعمل مقابلة مع الليدي مادونا. أول شيء أنا بدي أعتذر منك لأنه سرقت لك ال partner تبعك أستاذ عبدو. خبرينا كيف كانت هالجمعة بلي؟ يعني بحب اني اقول لك انه كل خطوة كنت عم تعمليها انت وعبدو كنت عم بعرفها، لانه كان عم يبعث لي واتساب كل شيء عملتي. هالقد على تواصل انت وياه؟ تواصل انا وياه كل خطوة بخطوتها. بحب اقول لكم كمان انه ليدي مادونا ما تركتنا، كانت تجي تزورنا وتجيب لنا ترويقه وكنافه ومناقيش لانه انا بحس اني انا كاني مسؤولة عنكم، انا بحبكم من قلبي، ان كان استاذ عبدو وان كان انت فاليري، انت وجه لبنان الجميل، لانك انت ملكه جمال بحق وحقيق، وانا كثير بحترمك وبحبك. حبيبتي الليدي مادونا، وانا اذا بتسمح لي عيدها على الهوا كمان وقلها عقبال الالف، عقبال كل شيء حلو بحياتك يتحقق. بتعقدي انت ما في منك، وهي امنا. Oh dream maker, you heartbreaker, wherever you're going, I'm going your way. مين اخذ ال partner تبع الثاني؟ انا اخذت له ال partner. لا انا، لا انت، لا انا، لا okay هو. مش قاسمين انا وخيي ابو الكابتن بيمون، بس خلص انا هالجمعه اتفقت انا وياه انه ناخذ وهيك مش الحال. ما عندي مشكلة عليه، بس الجمعة رح ارجع اعطيك اياها. ترجع؟ بس الجمعة بدك تشتغل منيح. بدي اشتغل منيح بأمرك انا خلص بسترجع اصلا دغري بيلحقني 50 push up اذا مش 60 sit up. عن جد 50. تخليت عن زين هيك بسهولة لنيكولا؟ لنيكولا ايه، اذا لنيكولا يعني بعده عم بقول لك خيي وحبيبي، بس يمكن لحدا تاني كنت شوي فكرت، بس نيكولا بتأمن له. Hi Hi. سقعة؟ هيك بتدفيكي؟ شفت انا تركت نيكولا ورحت لعند مارك؟ انا ما غزني. انت مين بدك؟ مين خصم؟ مين بتشكي؟ انا مين بدك؟ انا بدي وجه تحية للبنان. بعتقد احسن شيء لازم مين بدك انت؟ انا خليها معك خلص. I put a little twist in my hips, kiss on my lips, ice on my wrist, 'cause I'm hot and I'm dancing. ريم أسادور ال new partner تبعك؟ Yeah, أسادور new partner تبعي. بس he's a good partner, so I'm happy. اصلا كل ال dancers منيح، فما بالنسبة لي اي partner رح يكون معي رح اواصل بال competition و we are doing actually we are doing great. أسادور تغيرت من فاليري لريم، شو تغير؟ اللي تغير انه اكيد لما تتعود على شخص بتكون عم تشتغل ك one body، بتكون تعودت على جسمه للشخص، على ال character، على طريقه الشغل، فلما تغير شخص جديد يعني بدك تبلش from zero. شفتوا هاي اللي بديع عم بفركشني، هاي وحده من الافخاذ. شفت كيف؟ من الاول يا زلمة مش معقول. Watch your step. Watch your step اصلا فركشتني. شو عم توسوس؟ نعمل ايه؟ مش لازم يطلع اول لبين. ليك انا ما اعطيته اياها لساندرا ايليا، اخذت مني وانا اعلن هذا الشيء، وانا لست راض على هذا القرار ابدا بتاتا. ونعم وشكرا وخلص. بس سؤال، عشتم وعشا لبنان ومبروك الحكومة. مين الشاب؟ حدا بيعرفه؟ هلا بكره هلا الليلة بتشوف اسمه للشاب فوق بتصير تعرفه. لنشوف. Can't barely stand on my feet. Take a look, take a look in the mirror and cry. Lord, what you did to me. I never seen it look so easy. I got a river for a soul, and baby you're a boat, baby you're my only reason. If I didn't have you, there would be nothing left. The shell of a man that could never.